السلام عليكم أزول كنيويتما أيوز إذا نهار قرر غادي الدراسة سمازيغ غير شي ساعات نهار وانتي غير سمازيغ يعني يتهمى أصحاب ستوديو هوم ستوديو يعني ميغا ستوديو كي تدرين على حسب الانترفاس نغاك انترفاس اوديو مخمة ديال المهم راه راكم ستوديوان راني شغال ستوديوان بروفيسيونيل دانيتي ام او اذا هذاكم راه لحقاش لا كونفيغوراسيون الانترفاس انا بدات لا كونفيغوراسيون ذا مزكال وكلشي راكم بزيانيش الانترفاس لا كونفيغوراسيون دو الانترفاس اوديو حما اتبديم سي جنحاش لحقاش تبرا لا كونفيغوراسيون ينس و تيريمشي مكاتب كوام داك سكي خدمت و تيريمشي ليناتي نس ممكن اذا الناس ثانيتيها قرضا قراب ناس الصفحه ناس مسقان ستوديوان اذا مثلا الناس عندك لا كونفيغوراسيون قد صوت ثانيتي ناس لا كارت سون انترفاس اوديو اما تسات كليكي دانيتي اما دانتي كونفيغوراسيون ناس ثانيتي كونفيغوراسيون انترفاس اوديو دانتي تيكشان غير بشان غدا 44.1 كيلو هرتز زد ثانيتي 256 ايشونتيوناج زيدا ونيتي قاني راكم كنتيني على اكسبليكا يتسمى يناتي لا لاتونس غادا راكم معنا لاتونس قان غاد ناس ثانيتي دونك هاد الناس الصفحه ثانيتي تيشان بيريفيريك اوديو اي تريتمون ثانيتي قان غادي لا كونفيغوراسيون اوديو اذا ثانيتي الناس ثانيتي ان كليك هذا تيشان كلشي لي زانترفاس اوديو لي كارت سون ثاني بريسيوني ساقات انت ما جيت نتصور نسنتنيشان وريم يثني وجينشين بريسيونوس يتقيت انت ذانيتي على حساب هنا عادي وها اذا نشخضاغ ذانيتي من استوديو 192 اذا ذانيتي نروح ذانيتي روحها بيريفيريك اوديو ذانيتي غان بلوك دانترفاس 256 ايشونتيوناج نمشي تخضار غوانيتين غتخضر 512 مي حتى ستوب ذا 512 الا ما راه غاك شي انترفاس اوديو تقبر شي مانين ولا بغيت تقد ضمقرا ولكن ذانيتي بقيت عيا على حساب تيمسراين غنستعمل لكم تيديني غروخه ذانيتي فريكونس دي شونتينوج 44.1 كيلو هرتز يتسمى يتيشي تيدينات مفسقان لا كارت سون انترفاس اوديو كي داك ديتي شنتني جات لي انترفاس اوديو يتيش غير 8 ماشي غير يتيش ديني بزاف نظن 48 الى اخره ثينا كلشي مانيا دانتي تعيا على وانيتي تعيا على حساب ومالات بدات وانيتي تبدل خلي وانيتي اذا ذانيتي خصكم تحيدي مشات تبدل يمكنني ذانيتي تخاوض من كلشي تيمسراي اذا كلشي مانايا يتعيا خلا لاطونسني من تاعنا لا لاتونس يعني ممكن تفسور دي ميكرو يتقراك دغا تريداس الكاسك تريك الكاسك مثلا نكون مشغل مثلا مزيان مثلا قانون شي جبله 100 وخان نصغيو شي جهالي تاع دخل الجبل حتى اليوم يقال تسمى باش تفهم لا طونسوم يتقال فمثلا باش ديري غنرج الموسيقى المليح يخصو سيتيري شي لا طونس مالك لا طونس يفوتها ماغا لحقاش يمكن تف ينات انترفاس ستوديوان يخدم يتبلوكا يتبلوكا لا طونسون لي بلوغين مارا لورديناتور يجي شي فورتي يتيجا هذا شي حاجه ملي توقع عندك ستوديو المكتف يقارني غيتاري الاغنيه كيما مكتف نصاري تم يتم تسجل يتم قراص يقار يتاريت يتيجاك شي حاجه مخاوضه مزيان شي كيس نتعيق شوز نزار شي وخا يتوقع الخاويني يتوقع داك لي كراكموني قط تسريدات وخا ماريني عاود فالطان نينات الاورديناتور تيرو تجي شي فورتي خصها غاميز تنصح دائما تنصحني خصها راكم يري سبعه سبعه صداره خمسه شي حاجه خمسه قطعين شويه تكاي ماني خاويضني اذا سبعه هو احسن باش يتكساكم مانين وهم يتكشي خاويضني اذا المانيه ثانيتي تما خصها ديري لورديناتور فورتي اذا المانيه الى تعاد الدهور كنت سبيكر مزيان ثانيتي عاد لان هنا
مكسقان ستوديوان يوشان ثنين الحلول لحقاش ماني روخا إناثا ذيني لي زانجينيور نتنين مكتفا خدمن كمانايا تاسن تعقابن ذانيتي السراين سهكوان مكتف تكن ميكساج يعني لي بيست ني غاد الاغنيه نغينا سارين داك سهكوان حتى وغسني تيري هو خاوي نديني ولكن شنين دانيتي استوديو واني وشان الحلول وشان واحد اثنين تريتمون دانيتي ولكن قبل ما ضاع تريتمون دا سغدانيتي غادي بيغي لانترفاس اوديو اريير بلون وانيتي ما غار وانيتي خصها مثلا مكتف تازمض لابليكاسيون اني استوديو وان وتازمض شي لابليكاسيون نظن وزعما تخدم كيس لابليكاسيون نظن نير مثلا تازمض يوتيوب بقات نازور كشين كورسو مع كور جيتار مثلا نيغن بيانو هذا الزودات كذاك الانسترومون بيانو انسترومون فيرتوال يمكن بيانو بلوجين هنا تن بيانو قد شدك سي ستوديو وان قد خزر كون نظن كي تعيار تنظر زعما كورس ورا خصك تستخصايا تبديل يوتيوب حما تعيار ولكن ذانيتي مرات كروشي الخاص هذاك يخدم مانيني سنين طوحديجا كيخدم ولكن نشوف كروشي لحقاش نيشي يخدم يسبرا ما كروشي الى اخره اذا هاد الناس روخا غاينات سويس ناين ذاتي غا تريتمون انا سيدي انك ذانيتي تنصحنا غاتني ماكسيموم وثاني تعاود تاري 2048 ما غار لحقاش ديني خدمن سلو بلوك دو تريتمون ثانيتي بلوك دو تريتمون ضا مزيان وديني ضا مقران ديني خدمن مسرين خدمن لي بلوغين خدمن ضا مزيان سدا ثانيتي اني كخدمن سو مقران وخاكم داسا وخني غنغدانيتي traitement simple 32 bits نير دوبل 64 ذانيتي ستوديو 1 نتا يخدم 32 نير 64 نتا غير باش يخدم باش يسهل خدمة إيناتي الأورديناتور ولكن غاسبو العلاقة كينات وغاسبو العلاقة مكاسقان كاينات 64 بيت نينات مكاسقان سيستيم ديكسبلوطاسيون فوالا سيستيم ديكسبلوطاسيون لورديناتور غاسبو العلاقه داك صغير ولكن خصها غاسيري 64 واني نخدم 67 لورديناتور نخدم 67 بيت هو احسن ولكن تو غاسبو العلاقه هذا نيتي لحقاش انت يخدم غير انت ماني يخدم انت ستوديو 1 يشي تسر حسابك ومش غير المثال بين 32 بيت و 34 بيت ومش غير المثال غنغيجي كالكولاتريس تقديمت كسي غير 5 نوميروت وخا تسيد تقسم 10 على 3 من ذا غيتي شي تيشان 3,3333 فيتبدادين انت نورمالمون ما لا نهايه ولكن يتبدادين لحقاش ما جا غير 5 وذني عاود مرات مثلا تقسم 100 3 يتيشاك 33,333 غير 5 نوميروت 33,333 نيغ 1000 3 يتيشاك 333,33 قسنتي قناص فرانسيس لا فيرغول فلوتونت يعني اللغة العربية إما الفاصلة العائمة نيغ النقطة العائمة وإن حساباتنا تيشان روخان تكيثن شي وشاكم مثلا أخوان تيخ لحقاش لا إلا كالكولاتريس تقديم تمادين روخا لي كالكولاتريس تيشاك إلى الانفيني تفهمم تما باش تقارن شي حاجة بين 32 بيت ميز تخدم ستوديو 1 لحقاش غاسبو العلاقة كاينة سيرفيس داك سيستيم ديكسبلوطاسيون لورديناتور اذا هو هذا هنا اذا ذا سواد ذانيتي اكتيفي ليكوت افيبل لاتونس اذا مانايا كلشي عاود مانايا كلشي خصها تسلم ذانيتي كلشي مانايا ديني الحالات اش يخدم الزاكسن
الرجوع تما باش غادي يدور الصوت يتم خدم الزاكسن لي مونيتورين وهو يتم حاجة مي غيطفغ الصوت مثلا لي باف غوزديس ني غا الكاسك وانت إذن وذني الحالات لي مونيتورين نرجعو عند الكاسكينات ذني ثلاثة الحالات واش نخدم شي ديريكتوم موزيك ستوديو الحقيقة ولكن تيشاسن الرجوع تما نترسن المغنيين يا ارتيستات الكاسك إناث مكاس كلاستاند مكتب فقط المنصة فمثلا نراكم مش مثال مثلا نراكم une console de mixage analogique numérique تقدي كابليثن تسير في الداكسي كابليثن اكسلير نير جاك وخا نتصوفو نتساسق ديك لي مونيتورين وخا تسريد الصوت يطفى نير ما راه برونشي غاس الكاسك عاود على طابل دو ميكساج ني تسريد تعاود وكذلك عاودين ما راه كيتسمى لا طابل دو ميكساج نوميريك وكيداس غاس الكابلين يو اس بي يستعمل تم امينه تم لا كارت سون خلي نتاث وهي تفاس الصوت كاينه لورديناتور يعني الحقيقه قبل ديال في الصوت لا كارت سون خصنا تنصنف المغنيين مخمي قانغ تسمى ندقاسن لو غوتور د لا سين مو تبقى لا سين ميا وتتقد تكومونيكا ذاك يتسن ايوا تما منايا ف لا طاب دو ميكساج كما مختصنم لا طاب ميكساج داك المسائل روخا لي طاب دو ميكساج روخا زريم سنت موفمنت داك سنت مسترايين لو غوتور دو ميكساج المغنيين يعني شي حاجه عجيب شي حاجه لا تكنولوجي ثوري بزاف تقدم بزاف تما منايا كيتي خدم من كلشي كيخاوضنا منايا تسماني لا لي تريتمون يا بيريفيك اوديو ديال خصها منايا ديريني شانك مكانيس حما كلشي منايا داكم يخدم المسائل مزيانه مليح زانيتي فوالا اكتيفي ليكوت افيبل لاتونس دي انسترومون زانيتي ما تكروش الفاز انت مثلا وخذا ممكن تستخدم شي لي بلوغين مثلا استخدمتن خصك تراحل استخداميتن ثانيتي لي بلوغين استخداميتن ثاني ممكن تخدم الزاكسنت لي بلوغين تما ممكن تكسي لي بلوغين خاطيا خلينا خلي بيستي لاباري وتنظن وانيتي يوتيليزي ليكوت ناتيف افيبل لاتونس على بلاص دو ليكوت ماتيريال ثانيتي مثلا كسيد ديجن بلوغين سيبت وخا تبرونشي لا غيتار هنا على انتيغ كارسون وخا تستعمل بلوغين تسمى نومبلي امبير غاديين لي بلوغين امبير استعملتي لا غيتار الكتريك مثلا استعمال منايا يستخدم انت منايا وانت وانني استخدمي تعاود وانيتي سينا ماكسيموم ذانيتي ومن ذا اما ذانيتي تما قتواري منايا كلشي تالف كيخاوض نينات نرجعو عني تقرد يطرحي تاس لي مونيتورين تو سا تمسرينا ميا ذانيتي زارميس كزاونا ذانيتي وركي ذانيتي نكروشا وانت خصك تسختي البرواد زكزا راه الريخ تقول دينات ذانيتي بزاف لي كارت سون يعني انترفاس اوديو تيشنشي خدمتها ثانيتي وتيشنشي خدمتها ماغار زعما ينيغ على حساب شي راه غايجي كارت سون طاب مزيان تولي تيشي مدينات بريسيونيس بعداني ويتيشي وخا كسير غاي بريسيونيس ستوديو 192
يتسامح تخدم غسمانية خدم غسينة إذا راكم سبليكا غدانيتي مكتفيتي الزيد لازكزا نغدا الأربعي مكتفيتي أربعي لي مونيتورين خدمن سلو لوجيسيال الطابع مزيان يعني وانيتي البلوكا وانتي مزيان يخدم سوا ومكتفيتي لازكزا يعني ستوديو وان ويخدم شي ينس الجهد ينس أحمد يتكلف سلي مونيتورين ولكن فرانسيس قناصي لي بيلوتي ستوديو وان لي بيلوتي باغ ستوديو وان تما استعماليت سينات استعمال ستوديو وان ولكن دينات لانترفاس ماتيريال سي لانترفاس ماتيريال اللي كيستخدم الملايين ماشي تما لوردينات الاستوديو وان تيشيل جهودينس ولكن غير يتسمى مخمي تيجا بريده ديال عداوها تما يصداوي ثمية وماتريال انترفاس ماتريال انت كيستخدم منايا ومارا الزيد واخوه بلا اللون وكسبوا اللون تيري اخوه 4 وكسبوا اللون يعني لي مونيتورين وخدمن شي امني قارن وخدمن شي ولكن سمح ماين شي خدمن وكتبو تيري شي زا خدمن ما غا خدمن ولكن اذا نيتي تيري ديس كزاو جنب عقنا كيش خدمن مكتف تسغد خينات خلاطاب دو ميكساج ستوديو وان زار خصو تجي شي داز اي ولكن قاقات ندنتي قاد جيت ثانيتي تكروش الخاص ندنتي ديس كزاون اذا ندخل وهو هذا غينات يتما غينات لا كونفيغوراسيون ملصقه وعاد ديتي مسراين نظن تنظهر الى ساعات مكمر بزاف خمانيه هذا عادي غلطه بدو ميكساج هذا عادي غلط تيرفاس اوديو نينات الاستوديو وانا ديت فغداك سداكم لي ديتاي نظن ان شاء الله ايوا داشكم الجغدانيتي فري عجبكم الفيديو يا بارطاجيوه وخا الفيديو غادي ان شاء الله ازول لقاشكم زين.